اخ راسي خرب بالحظ. هلو حبي، شلونك؟ جبت لك خبر سيء، انت متت. شنو ولك؟ شلون اموت؟ غير انا الموت. اسف صديقي، بس انا سوبر موت. زين، هسه شنو؟ اروح للجنة لو شنو؟ لا صديقي، لما الموت يموت يرجع للحياة على هيئة بشر. انت راح ترجع للحياة كطفل عربي هسه. ها، عراقي؟ اي، عراقي. يقول لك يا مهم مان، يعني راح تخرب لعبتي. انا من امشي واتلفف، هذا تمرين رقبتي. لك شلون تريد اتغرب وانا هنا؟ انا حالي ومالي، لك هناك ماكو مسطر واضمن مستقبل جهالي. هاليومين كنت مسافر بدياله، فاي واحد من اصدقائي قال لي انا اليوم بدياله، يقول لي جيب لنا وياك برتقال، بس واحد منهم قال لي راح ترجع برتقاله. بعد ما بحثت بالموضوع اكتشفت انه احنا العراقيين نحب نطلع سمعه على روحنا، وكل محافظة منطيها سمعه خاصة بيها. يلا شباب، خلينا ناخذ لنا فره سريعة على سمعه محافظاتنا. اول محافظة عندنا اليوم هي الانبار. اتوقع واضح كلش بيش مشهورين. سمعه محافظة الانبار اللي يعرفها كل عراقي هي: خايب ما تروح الا انت قده، بالطلاق الا انت قده. النجف، اويلي على اهل النجف، كلهم حلوين، هي هاي سمعتهم. واقف وقف يا معود، شنو حلوين اهل النجف؟ لا اقول لك ولا تقول لي، النجف كلهم دفانه شلع طلع. شكرا جزيلا، شكرا. نخابرك فيما بعد. محافظة واسط، اللي يرسب بيهم وما يلقى شغل يصير شاعر. هناك عندهم ما تمطر الدنيا ماي، تمطر شعراء. العمارة، اقوى بناء عندهم جسر بنوه بالتسعينات بالغلط، لما خلص بناءه قاموا يشرون عليه هدوم، ما يعرفون شنو فايدته. الله يساعدكم شبابنا اللي بالحله، ترى سمعتكم كلش داكه. ادري بيكم انتم خوش ولد، بس كله من ورا سعد الحلي، هو اللي طبطوا له عرض بسمعتكم. لازم تحاولون تصلحون سمعتكم كلش. سووا لكم هاشتاج سموه معا لاصلاح سمعه الحله، او هاشتاج والله احنا خوش ولد. بي صورتك انت وتصلي على تويتر، وكون لابس دشداشه وعقال وسبحه بيدك، كون رافع ايدك تدعي، وتكتب على الصورة جمعه مباركه، حتى تنتشر اكثر شيء بين الاباء بجروبات العائلة. اعطيها اسبوع زمان، هيك يسووا وسمعتكم ترجع عدله، والعراق كله يحلف براسكم. هذا اقل شيء تقدرون تسووا بس حتى ترجعوا سمعتكم مثل قبل. البصرة خابصينا خبص. احنا احلى محافظة بالعراق، احنا احلى من دبي، احنا احلى من بغداد. هم اقوى طلعتين عندهم لو الكورنيش لو الملعب جذع النخلة، وملعب النجف الدولي احلى من ملعبهم. ديالى سمعتهم البرتقال، ومن حقهم تطلع عليهم هيك سمعه. اول البارحة كنت بديالى، تريقنا برتقال وبيض، اتغدينا تشرب برتقال، اتعشينا برتقال شوي. شو القضية؟ برادهم عبارة عن عصير برتقال، بس والله برتقالهم طيب. اكبر تحية برتقاليه للمتابعين من ديالى. وبس والله، هنا انتهى المقطع. like واشتراك، يلا bye.